عليكم البنات، اش اخباركم؟ كلشي بخير، اموركم هانيه. كنتمنىكم ديما تكونوا بخير على خير، اللهم لك الحمد. اليوم جيت نحضر معكم واحد البيتزا اللي كتجي زوينه غزاله، واحد البيتزا على الطريقه الايطاليه. وهاد البيتزا كنحتاجوا فيها واحد جوج ديال الجبابن ديال الفرص دقيق الابيض، عندنا واحد الجبانيه ديال دقيق الفينو. هاد الدقيق الفينو عندنا غناخذوا معها واحد جوج معالق كبار ديال بودره الحليب، كناخذ معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، وعندي هنايا ملعقه كبيره ديال السكر الخشن، سكر سنيده، وقليل من الملح، وعندي هنا الزعتر، ونصف كاس من زيت الزيتون، زيت البلديه. وقبل من هادشي غادي ناخذ واحد الكاس هكا، غادي نوضع فيها الماء شويه دافي، غنوضع فيه هاد الخميره هادي باش تفاعل لينا، وهاد السكر سنيده، وغندير معها الملحه وغنخليها جانبا باش تطلق صافي. نحاول نحركها بحال هكا، ونخليها جانبا. ندير لها هاد بابي سيلوفان كي كتشوفوا، صافي. ونخليها تتفاعل مع هاد المواد هادي. كناخذ واحد الاناء كي كتشوفوا بحال هذا، تنفرغوا فيه هذا الدقيق، نغربلوه بسم الله. نحاول نغربلو هذا الدقيق هذا، كي كتشوفوا صافي. تنحكوا عليه واحد شويه ديال الزعتر، تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال الزعتر. وبعد ما بقينا هذا الزعتر هذا تنحكوا هاد باش يعطي الريحه. تقريبا درت واحد المعلقه كبيره ديال الزعتر، وغندير واحد جوج معالق كبار ديال بودره الحليب. هاد البودره هذه كتسترطب لينا البيتزا صافي. من بعد ما طلقات لينا هاد الخميره هذه كناخذوها كي كتشوفوا على هذا الشكل هذا، كتولي على هذا الشكل. تنزيدوها فوق هاد الدقيق، غادي نحرك هاد النواشف هادو مزيان باش يدمجوا بحال هذا الشكل هذا. ونزيدوا هذا الخليط ديال الخميره والسكر والملحه بسم الله. ودابا غادي نخدم بيديا بسم الله. كنبقى نخلطو بحال هكا، كنجمعو، كنزيدو هاد الزيت البلديه بسم الله، نزيدوها كنزيدو الماء تدريجيا بالشكل هذا. نحاولوا نزيدوا الماء نجريو حيت مازال غادي نزيدوا دقيق الفينو. كنخليو هذا الماء كامل صافي، كنخليو هاد العجينه ديالنا تخمر لينا شويه عاد باش نزيدوا دقيق القمح صافي. كنغطيوها ببابي سولوفان ونخليوها تخمر لينا حتى تطلع شويه عاد باش نزيدوا دقيق القمح. من بعد ما خبرت لينا ديك العجينه ديال الفرص مع الخليط كتشوفوا كي كتولي، شوف الشكل ديالها. كنزيدوا فوق من هذا الفينو بسم الله، كنزيدوه تدريجيا بعد ما غربلتو. على ذكر هاد العجينه خصها تكون بقى شويه خفيفه. انا علاش كثرت الدقيق على ود باش ندير فيها 4 ديال لي بيتزا. ربعة كبار. اللي باغي يدير قل ينقص من المقادير.
صافي على هذا الشكل هذا. ونجمعوا العجينه ديالنا. نلتقي معكم باش نوريكم كيفاش غادي نقرصوها ونوريكم الحشوه فاش غنعمرها. من بعد ما خمرات ليا العجينه ديالي قرصتها وخمرات ليا شويه، كنهزها بحال هكا كندلكها. بسم الله. تكون على مدلوكه رقيقه شويه. نتوما عارفين لاباط ديال البيتزا كي كتكون. نحاول نقادها باش تجي دائريه. غندير جوجات كبار. والعجين اللي شاط ليا غنحتفظ فيه في المجمد اللي بعد ما غندير فيهم حتى هما نص طيبه باش نهار نبغي نعمرها ندير شي حشوه مختلفه. كل شنو كيبغي. انا نحاول نقاد هذه نديرها في اللاطه ونتقبها بالفرشيطه باش ما تنفخش ليا. نحاول نقادها في الجناب على هذا الشكل هذا. صافي البنات انا درتها في اللاطه. سمحوا لي تقطعت ليا لا فيديو. صافي ملي كنديرها في اللاطه كنتقلها نديرها بالفرشيطه، نتقلها شويه بالفرشيطه ونقادها بالجنيبات ديالها. ودابا غنتلاقي معكم من بعد ما غادي ندير هذه حتى هي ندلكها ونديرها في اللاطه ديالها باش نعمرهم بجوج. غنمشي معكم للحشوه نوريكم شنو غيكون في الحشوه. كي كتشوفوا البنات حنا عندنا في الحشوه ديالنا غادي نعمروا وحده بالصدر ديال الدجاج. كي كتشوفوا الصدر ديال الدجاج من بعد ما قطعته على هاد الطريفات بحال هكا تنزيد عليه واحد شويه زيت البلديه وغنزيد عليه شويه الملحه والبزار. وعندي هنا الفلفله شنو هي شنفتها غندير معها شويه زيت البلديه والملحه والبزار باش نصهدها شويه وطيح. وعندي هنا لاصوص طوماط اللي خديت مطيشه حيت منها الزريعه وقطعتها لها الطريفات. وغادي نقطع مع هاد الفلفله اللي كتواتى مع هاد الفلفله حمراء على هاد الشكل هذا. وخديت معها واحد جوج دروس ديال الثومه ولا 3 صغار كي كتشوفوا. حتى هي غندير معها شويه الزيت وغادي ومع شويه الماء ونخليها طيب ومن بعد غادي نطحنها. وهاد البصيله ملي غادي نهز هاد الدجاج هذا غادي نرمي هاد البصيله حتى هي باش تصهد شويه وطيح. قلت لكم البنات سمحوا لي قطعت لا فيديو. هاد البصله حتى هي غادي نحاول غادي نهز هاد الدجاج هذا. غنحاول ندير هاد البصيله هذه اللي مشلفه حتى هي نديرها طيب. نتلاقى معكم من بعد ما غادي يطيب هاد الشيء. وعندنا هاد المطيشه لكم البنات. هاد المطيشه ملي كطيب تنطحنوها ملي تنطحنوها توقح من هاد الماء كنطحنوها كنزيدوا عليها شويه الزعتر والزيت شويه الملحه والابزار صافي. وشويه ديال المطيشه ديال الحك غير شويه معلقه صغيره صافي. وملي هاد الدجاج ديالنا ملي طاب غادي نهزو باش ندير بلاصتو البصله حتى هي باش طيح ونتلاقى معكم من بعد ما غادي نمونطي هاد البيتزات. هنا من بعد ما طاحت لينا لاباط ديالنا كتكون على هاد الشكل هذا كي كتشوفوا. ها هي درنا لها نص طيبه. دابا غادي ندير لها لاصوص طوماط اللي طيبت بعد ما طابت ليا وطحنتها. دوزت عليها شويه ديال الزعتر والزيت البلديه وشويه الملحه والبزار. دابا غندير ليها لاصوص طوماط بحال هكا كلها وغادي نمونطيها. غادي نديرها بالصدر ديال الدجاج كي كتشوفوا. عندنا هنا الصدر ديال الدجاج والموتزاريلا والفرماج احمر. وثاني غادي ندير فيها الطون وشويه البصله والفلفله على هذا الشكل هذا. صافي كي كتشوفوا. نزيد شويه المطيشه صافي. نخلي مطيشه البيتزا الاخرى. دابا غادي نزيد شويه الموتزاريلا في الاول باش تجينا بحال ديال المطاعم البيتزا اللي كناكلو في المطاعم بهذا الشكل هذا. هذه جبنه الموتزاريلا كتجي رائعه في البيتزا. وتنزيدو الصدر ديال الدجاج على هذا الشكل هذا كنستفوها ولا هكا. كاين
اللي تيبغي يخلط ما بين الطون و تيديرها ميكس بحال هكاك، مي انا غنعزل كل وحده بشكل بهذا الشكل هذا. غادي نزيدو البصله اللي بعد ما حيرناها في المقله مع شويه الزيت والملح والبزار، وزدت عليهم واحد شويه ديال الزعتر باش يعطيهم ديك النسمه. الديك حتى الدجاج زدت عليه شويه الزعتر ملي كان كيطيب في المقله. سمحوا لي ما صورتش ديك لا فيديو مع كان تقطع ليا التليفون، قطعت لي لا فيديو صافي. ونزيد عليها الفلفله كي كتشوفوا على الشكل هذا. الفلفله غنخلي واحد شويه للبيتزا الثانيه اللي غادي نديرها بالطون صافي بحال هكا. نحاول نزيد واحد شويه ديال لا موتزاريلا من الفوق هكا كي قلت لكم باش تجينا بحال ديال المطاعم. الدراري انا ولادي تيعجبهم هاد الجبنه ديال الموتزاريلا في البيتزا صافي كي كتشوفوا على هاد الشكل هذا. ودابا غادي ندخلها للفران ونلتقي معكم الصوبه الثانيه ديال الطون. دابا غندوزو لهادي ديال الطون، غنديرو لاصوص طوماط بحال هكا نصلحوها كتشوفوا. صافي حتى هي نفس الشيء. غادي نديرو جبنه الموتزاريلا من التحت هي الاولى، التفريشه الاولى هكا على هذا الشكل هذا. ونديرو الطون حتى ديال الطون كتجي رائعه. احسن فرتوه بحال هكا، ما نديروش هاد الطرف هكا كبار بهذا الشكل هذا. هاد لاباط ديال البيتزا كتجي رائعه البنات، كتجي رطبه وزوينه. الاحسن ديروا نص طيبه عاد باش ديروا الحشوه ديالها هكاك باش تقبط راسها هو الاول صافي. دابا كنزيدوا البصله هكا. هاد البصله كتجي منسمه زوينه مع ريحه الزعتر والزيت البلديه. هو اصلا المذاق ديال البصله كيكون زوين، كيجي زوين في البيتزا صافي. كنزيد الفلفله على هذا الشكل هذا صافي كتشوفوا صافي. وكنزيد هاد الفرماج ديال جبنه الموتزاريلا اللي تبقات. وفي الاخير ملي غادي يطيبوا غادي نتاكبوا وساليو غادي نزيد عليهم جبن احمر، فرماج احمر من الفوق صافي. نلتقي معكم من بعد ما غادي طيب البيتزا ديالنا. هنا البنات رجعت لكم من بعد ما طابت البيتزا ديالنا. كتكون على هذا الشكل هذا بعد ما زدت ليها فرماج احمر من الفوق وشيتها بشويه ديال الزعتر. وهاد البيتزا ديال الطون اللي زدت فيها زيتون كحل، نسيت ما ذكرتوش لكم في ملي كنت غندير الحشوه. هاد الزيتون الاسود اللي زدت ليها من الفوق كتجي على الشكل هذا، كتجي غزاله هاد البيتزا هذه خفيفه وزوينه للغداء ولا العشاء. واللي عجبتو لا فيديو ديال اليوم ما ينساش يجرب هاد البيتزا هذه ويتابونا معايا في لاشين ويبارطاجي. وكنا كندعمكم وانا كنشكركم على الدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم والتعليقات الزوينه ديالكم. وما تنساوش ديروا لايك، والى فرصه قادمه ان شاء الله مع شهوات ملكه.